الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سنتكلم في هذا اللقاء بإذن الله تبارك وتعالى عن تفسير حلم رؤية الوز أو الأوز في المنام. الأوز في المنام، تفسير حلم الأوز في المنام للإمام ابن سيرين للرجل والمرأة. الأوز من الطيور التي تشبه البط، وهو يصنف ضمن الطيور المائية، وهو ذات حجم كبير حيث يكون أكبر كثير من البط، حيث يتمتع الأوز بالرقبة الطويلة والصوت العالي. ويوجد بعض المناطق يستخدمون الأوز كطائر للأمن، حيث عندما يروه أي شخص في المكان بدأ بإصدار صوته العالي. يكون له تفسير مختلف لرؤية الأوز في الحلم عن تفسير النابلسي، فكل منهم يكون له رأي خاص به لتفسير هذا الحلم. واليوم سيكون متوفر جميع التفاصيل للإمام ابن سيرين والنابلسي رحمهم الله تعالى. تفسير حلم الأوز لابن سيرين: الأوز في الحلم دليل على إنجاب مولد ذكر. صوت الأوز في الحلم يكون دليل على الحزن والهم. يعني اللي يسمع صوت الوز في المنام دي دليل على ايه؟ الهم والحزن والعياذ بالله. صوت الأوز في المنام يكون مؤشر للغنى، وفي آراء بيقولوا دي مؤشر للغنى. يعني رؤية طير الأوز فوق الرأس الرأي تكون دليل على ترقية الشخص الحالم في الوظيفة، واللي يشوف اللي فيه طير وز فوق راسه دي دليل اللي هو ايه، هيترقى في الوظيفة بتاعته. دي بقى للإمام النابلسي: رؤية الأوز الأبيض يكون بشرى للخير والسعادة. يعني اللي يشوف وز أبيض دي بشرى للسعادة بإذن الله عز وجل. رؤية تناول لحم الأوز في الحلم يكون دليل على الزواج للأعزب والعزباء أيضا. يعني لو واحد أو واحدة شاف اللي هو بياكل لحم الوز في المنام دي دليل اللي هو هيتزوج بإذن الله عز وجل قريبا. رؤية تناول أكل الأوز في الحلم وكان ذات مذاق مكروه، فهذا يكون مؤشر لاتخاذ قرار غير جيد. يعني اللي يشوف اللي هو كل في المنام وز وطعمه مش كويس، ده دليل اللي هو ياخد قرار في حياته، قرار مش كويس. فخلي بالكوا يا إخوانا. تفسير حلم الأوز للرجل: الأوز في المنام بالنسبة للرجال دليل على المال وعلو الشأن. يعني اللي يشوف في المنام وز بصفة عامة يبقى فيه ايه، ربنا هيرزقه بمال وشأنه بإذن الله عز وجل هيعلو. وجود الأوز في المنزل يكون دليل على البركة التي تهل على الرائي. اللي يشوف وز في البيت دي دليل اللي البركة هتكون في بيته إن شاء الله عز وجل. وقوع الأوز في حجر الرائي يكون دليل على الرزق وبشرى بالخير. هبوط الأوز دليل على الأخبار السعيدة. يعني اللي يشوف اللي في وز وقع في حجره أو سقط في حجره دي دليل على الرزق وبشرة خير إن شاء الله عز وجل، وأخبار سعيدة هتجيله. تفسير حلم الوز للمرأة المتزوجة: رؤية الأوز في منام المرأة المتزوجة يكون دليل على الأخبار السعيدة وبشرى بالخير. يعني اللي تشوف وز إن شاء الله في منامها دي دليل على أخبار سعيدة وبشرة خير ليها للمرأة المتزوجة. الأوز في الحلم للمرأة المتزوجة يكون دليل على الخصوبة. يعني لو واحدة ما بتخلفش وشافت وز إن شاء الله هتخلف دي دليل على الخصوبة. نتف ريش الأوز يكون مؤشر بالخيبة والفشل. واللي يشوف أو اللي تشوف اللي هي بتنتف ريش الوز دي دليل على الخيبة والفشل يعني في حياتها. رؤية الأوز المشوي يكون دليل على الهموم والمشاكل. واللي تشوف وز مشوي بتكون دي دليل على الهموم والمشاكل. شراء الأوز في المنام يكون بالنسبة للمتزوجة تكون رؤية محمودة. واللي تشوف اللي هي بتشتري وز يعني ايه، في خير ان شاء الله عز وجل هيحصل لها. رؤية الأوز المشوي يكون دليل على الهموم والمشاكل دي احنا قلناها. شراء الأوز في المنام يكون بالنسبة للمتزوجة تكون رؤيته محمودة. طير الأوز يكون دليل على السفر. واللي يشوف برضو اللي هو ايه، بيشتري وز يبقى ان شاء الله هيسافر. رؤية
الأبيض في الحلم، الوز الأبيض يعني دليل على الأحداث السعيدة. اللي يشوف وز أبيض دي في أحداث سعيدة إن شاء الله هتحصل له. الأوز الأسود يكون مؤشر للحقد والغيرة، يعني اللي يشوف وز أسود يبقى في حد بيحقد عليه وبيغير منه. حلم الأوز للعزباء، الأوز في منام العزباء دليل على الأخبار السعيدة التي سوف تحصل عليها، يعني دي تكون أخبار سعيدة للعزباء اللي تشوف وز. رؤية سرب من الأوز، مجموعة من الوز، يعني سرب يعني معناه مجموعة من الأوز في البحر يدل على نجاح الفتاة في حياتها. طير الأوز في صرب يكون دليل على السفر. رؤية ريش الوز في الحلم دليل على الزواج القريب. واللي تشوف برضه هي عزباء وز يبقى إن شاء الله عز وجل هتسافر قريب. رؤية ريش الأوز في الحلم دليل على الزواج في القريب العاجل. إذا رأيت ريش الأوز الأسود مؤشر لأشياء غير محمودة، كما يكون مؤشر للفراق والغربة. ريش الأوز الأبيض يكون بشرى بالزواج من رجل غني ميسور الحال. واللي تشوف اللي تشوف يعني يبقى دي دليل على امرأة ميسورة الحال. اللي تشوف ريش الوز الأبيض يكون بشرى بالزواج من رجل غني ميسور الحال. ريش الوز الأبيض. تفسير حلم الأوز للحامل، دي بقى للمرأة الحامل. رؤية الأوز في حلم الحامل دليل على الشفاء وزوال الهموم والتخلص من الهم. رؤية الأوز الأبيض يكون دليل على مولود أنثى، يعني اللي تشوفه وهي حامل رؤية الوز الأبيض يبقى إن شاء الله ربنا يرزقها ببنت. رؤية الأوز الأسود والرمادي في حلم الحامل يكون دليل على إنجاب ذكر، يعني ربنا يرزقها بولد اللي تشوف وز أسود أو رمادي. رؤية الأوز يجري في المنام دليل على زوال الهم والتعب الذي يلحق بها أثناء الولادة. اللي تشوف اللي الوز بيجري في المنام وهي حامل يبقى إن شاء الله مش هيبقى فيه تعب يعني أثناء الولادة. زوال الهم والتعب الذي يلحق بها أثناء الولادة. يعني التفسير ده للإمام ابن محمد بن سيرين، وده من أشهر علماء التفسير في علم الرؤى والأحلام. والإمام برضو عبد الغني النابلسي كذلك. وإن شاء الله عز وجل يعني هنتكلم في المواضيع دي الأيام الجاية، عشان في ناس بتسأل عن المواضيع دي كتير. بس يعني انتوا لو خدتوا بالكم بيقول لك رؤية الأوز في حلم الحامل دليل على الشفاء وزوال الهم والتخلص من الهم. يعني لو واحدة حامل وعندها هم وعندها مشاكل وشافت الوز يبقى الحاجات دي إن شاء الله عز وجل هتروح منها. ورؤية الوز الأبيض يكون دليل على مولود أنثى بنت، يعني ربنا يرزقها سبحانه وتعالى ببنت. وبعدين يا اخوانا يعني انا عاوز اقول لكم حاجه، احنا ما بناخدش تشاريع من الاحلام، ولكن هي زي ما بنقول بشريات على الطريق، لان النبي صلى الله عليه وسلم قال يعني الرؤيا الصالحه ترى للرجل او يعني حد يشوفها له او هو يشوفها. وفي حديث تاني يقول لك لم يبقى من النبوه شيئا الا الرؤيا الصالحه. بس مش عاوزين نخلي حياتنا كلها مبنيه بقى على الاحلام والكلام ده، لا، عشان الأحلام أصلا ما فيهاش تشريع. الأحلام ما فيهاش الأحلام ما فيهاش تشريع. بس هي كانت للأنبياء بتبقى زي الوحي، إنما إحنا لينا ما فيهاش تشريع. دي حاجة لازم كثير من الناس يبقى واخد باله منها. بس يعني خلي بالكم انتوا من الموضوع ده كويس. وما تنسوش طبعا كل يوم بعد صلاة العشاء قبل النوم تقرأوا سورة الملك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن سورة الملك قراءتها كل يوم قبل النوم مانعة من عذاب القبر. وقال في حديث تاني سورة 30 آية مانعة من عذاب القبر. فما تنسوش تقرأوا سورة الملك
وهي تبارك الذي بيده الملك وهو إيه على كل شيء قدير. 30 آية بتاخد تقريبا من 7 دقائق ل10 دقائق ترتيل، ترتيل يعني بالراحة وكويس. ما تنسوناش بقى بلايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.